داكشي كاع اللي كنطلبو مني كنديرو ليها واخا هكاك خلاتني. تفو كاع البنات بحال بحال. واش بصح الا درتي كاع داكشي اللي قالت ليك البنت هو بالضرورة اللي غادي يخليها تبقى معاك، ولا خاصك تبقى تقمعها؟ بزاف ديال الرجال كيركبوا في حافلة الزواج او العلاقة بصفة عامة وكيعطي للمراة البوله باش تسوق، وهو راجع اللور بحالو بحال الركاب الاخرين، وكيتسنى يوصل للوجهه ديالو اللي هي الحياة السعيدة المستقره اللي كيحلم بها، بحال داكشي ديال هوليوود. ايوا يا عزيزي الرجل، الا كنتي معول عليها هي تسوق، غاول عليها تقلبك في اول virage ولا تلوح في شي غار عمرك تخرج منه وتمشي تقلب على شي كار اخرى تقلبو. حيتاش بكل بساطة المراة ما كتعرفش تسوق، المراة بطبيعتها خاصها تكون غا راكبه وانت اللي تديها لداكشي اللي باغي. حتى التعادل ما خدامش، خاصها تكون راكبه معاك وصافي، انت اللي كتقرر في الامور ديالكم بجوج. تقول ليها يلاه ناكلو في هاد البلاصة، تقول لك انا نمشيو لهاد البلاصة، قول لها نمشيو لواحد البلاصة اخرى كتعجبك اكثر من هادي. شتي واخا تكون هذيك البلاصة اللي ديها ليها انت ما فيها ميتشاف وقر في 10 المرات من هذيك البلاصة ماشي مشكل، المهم انت اللي صايب ماشي هي. خلينا لا تقول لك اش هاد الوسخ لا جايبنا وتقدر تكون معصبة كاع، انت هنا غتبقى مبتسم وتقول لها انا هادي هي البلاصة اللي كتعجبني كنشم فيها ريحه الرجولة. وقبل ما ننسى راه انت كتسوق راكبه حداك ماشي بزز كتفرض عليها داكشي، انت كتوصل ليها باللي راه محكمش فيها، راه كدير داكشي اللي كيعجبك، وياك توصل ليها بلي راك بزز باغي تبقى تفرض عليها القرارات ديالك. انا اتولي تشد معاك الزكير بالعاني. المهم هادو كيتسماو les tests اللي كتقدر دير ليك البنت باش تعرف واش انت بصح راجل اللي غادي تعول عليه ولا بحالك بحال دوك 99%. هذا موضوع بوحدو دابا ندوي عليه حتى هو، غادير معاك شي abonné باش تكون على القرص. المهم اللي بغيتك تشد معايا هنا انك انت اللي خاصك تصوب ماشي هي. غتقول لي دابا الا رجعنا لذاك المثال ديال ازديها لديك البلاصة اللي قلتي ليها انت غتسمى كذبتي عليها، حيت هي قرف من ديك البلاصة اللي قالتها هي ب1000 درجه. لا غير تحية كتجري راه مع واش بصح ديك البلاصة عزيزه عليك ولا غا بالعاني قلتيها ليها، خصوصا الا بقيتي مطلعه مع داك السربي ونشتي معاه وهي حداك جالسة كتسمع. هنا كتبدا تزيد تثق فيك والزعطه كتوصل للسقف. ماشي ضروري تكون كتعرف السربي، كانت هي هذيك ما كانش صافي، غير المهم حاول تصرف بحال الا ما كايناش معاك، انت داير هكا سوا كانت ولا ما كانش. قدر هنا مرة اخرى ما تبغيش تمشي معاك، تقول لك خاصنا نمشيو لهذيك البلاصة، زعما هذاك النهار درت ليك خاطرك دير ليا خاطري، لا وياك تقول ليها واخا ودير ليها خاطرها. قول ليها الصراحة ما كنتخيلش راسي جالس في شي بلاصة من غير هذيك. الا قالت لك لا وبقات كتبكى عليك قول ليها صافي عرفتي شنو، الا ما بغيتيش تمشي دابا نخليوها حتى شي rendez-vous وخليها هكاك معلقه. اهم حاجة هي ما تنازلش على المبادئ ديالك، ولكن غا بالعقل. المهم الا عندك شي سؤال حطوا ليا في التعليق وتهلا.